قالت وقد بصت علي عوافي وتدلعت في ثوبها الشفاف. وتخايلت وتمايلت وتحايلت حتى سبت عقلي بغير سلافي. قالت أأنت من العجوزة يا فتى أم أنت جلف من بني الأرياف؟ إني أراك مؤنتكا ومرستكا وعليك قنطار من الأصواف، لكن لمحتك في الطريق تبصني وتكاد تقضي من لحوم كتافي. فأجبتها والقلب يرقص داخلي أهلا وسهلا بالجمال الصافي. أنا من مصارين الصعيد وموطني ضحطة ومن قوس أتى أسلافي، ولدي في أسيوط ربع عمارة مملوكة في حارة الأشراف، ولدي في إسنا جنينة منجة وبهائم تربو على الآلاف. والحلوة الحسناء أين بلادها؟ إني أراها تلبس الشفاف. قالت أنا فلاحة من طلخة وأقيم في الزيتون عند عفاف. عفاف أختي حلوة لكنها يوم النصيب تزوجت إسكافي. قلت اقبليني كي أكون عديله، كم قد دهست عقاربا ونحاف. قالت يا له أنت جلف جامد ومن الصعيد تزق بالأكتاف. أنا كنت أحلم أن أزوج من فتى سكن الزمالك من عيال فافي، وأبوه في مصر الجديدة ساكن في فلة بمساكن الأوقاف. فسكت عنها لحظة فتلولوت. قالت أراك سكتت كالخوافي. قلت اختشي أنا لا أخاف ولست من صنف العيال التافه الهنتافي. إني عشقتك حين قلت عوافي ريفية من قعرة الأرياف. أنا لست أرضى بالزمالك مسكنا أو بالمعادي مثل عبد الشافي. ذاك الذي باع الصعيد بزوجة وإذا يزور يزورك المصطافي. إني انغرست به فأثمر نخوة وشهامة في الحل والتطواف. من عهد مينا جدنا لم ننحرف أو عهد عمر مكرم الأضياف. من قال إن رجالنا كرجالكم أم من يسوي الدر بالأصطاف؟ من قال إن حريمنا كحريمكم؟ من قال إن رجالنا كرجالكم أم من يسوي الذر بالأصداف؟ من قال إن حريمنا كحريمكم؟ هل دفء بطانية كلحافكم؟